دونك غادي نقولو دولار دي بي بوانتي مع لا فونكسيون او بيان لا ميثود اللي سميتها exec. نفتح الاقواس ديالي وهنايا طبعا غادي نحط لا ريكيت ماي اس كيو ال اللي غادي تمكنني باش نقد ندير اون انسيرسيون ديالاش ديال واحد لو برودوي في اون باز دو دوني. دونك شنو درت دولار ديال دي بي بوانتي مع exec. سا veut dire اول حاجه exec هي عباره على ايش؟ على واحد لا ميثود، واحد لا فونكسيون لي بريديفيني في الاوبجيكت اللي سميتو بي دي او. هاد لا فونكسيون هادي راه هي اللي كتمكنني باش نقد ندير ليكزيكسيون ديال واحد لا ريكيت. بحال دابا مثلا كما سبق ليا وقلت لكم ملي كتكون باغي دير ليكزيكسيون ديال واحد لا ريكيت اوتوماتيكمون كتكليك على هاد البوطون اكزيكوتي باش تقدر فريمون دير ليكزيكسيون ديال داك لا ريكيت ماي اس كيو ال. دابا انطلاقا يعني من واحد لانترفاس بغينا نديرو اون اكزيكسيون ديال واحد لا ريكيت. فهاد الحاله هادي كتقول لك القاعده غادي تعتمد على لا ميثود او بيان لا فونكسيون اللي سميتها exec واللي هي طبعا كتعني exécuter. شنو هي الحاجه اللي خاصو يدير ليها ليكزيكسيون؟ هي لا ريكيت. يعني هنايا خاصك تقول له لا ريكيت ماي اس كيو ال insert into value insert into value. دونك insert into دونك كيف حال هكا دونك حنايا لوبجيكتيف ديالنا هو اننا شنو نديرو ليكزيكسيون ديالاش ديال هاد لا ريكيت ماي اس كيو ال واللي طبعا هي اللي غادي تمكنني باش نقد نانسيري هادوك لي زانفورماسيون فين في لا باز دو دوني. ولكن عندي exec يعني exécuter، ولكن كيفاش بوانتي كيفاش دولار ديال دي بي؟ اول حاجه قلنا دولار ديال دي بي هو عباره على ايش؟ على واحد المتغير، واحد الفاريابل. الا مشينا شفنا في لينيسياليزاسيون ديال هاد الفاريابل غادي نلقاو لا فالور ديالو هي اللي مكناتني باش نقد ندير ليطابليسيون ديالاش ديال لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. يعني دولار ديال دي بي راه تيساوي الاوبجيكت بي دي او اللي مكنني باش نقد ندير ايطابليسيون ديال لا باز ديال لا كونيكسيون معاياش مع لا باز دو دوني. يعني هنايا كيف بحال اللي كنقول له غادي دير ليكزيكسيون ديالاش ديال لا ريكيت ماي اس كيو ال دانسيرسيون فين اكزاكتومون في دولار ديال دي بي. الا رجعنا لدولار ديال دي بي هي اللي غادي نلقاو فيها اكزاكتومون شومان او بيان لي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه باش بلا باز دو دوني بالسيرفور وبالسيستيم وبليوتيليزاتور وبلو مو دو باس ديالاش ديال داك لا باز دو دوني اللي انا كنجيريها ديال داك لا باز دو دوني اللي انا كنجيريها. يعني تو سامبلومون كنقول له اكزيكوتي لا ريكيت ماي اس كيو ال فين في دولار ديال دي بي. الا رجعنا لدولار ديال دي بي غادي نلقاوها هي اللي مكناتني باش قديت ندير واحد ليطابليسيون ديال لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. دونك اوتوماتيكمون تنقول له اكزيكوتي لا ريكيت ماي اس كيو ال يعني بحال اللي كنقول له انسيري في لا طابل برودكت لي فالور سويفون اللي كاينين او بيان اللي كاينه هذيك لا طابل في واحد لا باز دو دوني اللي سميتها دولار او بيان دي بي ستوك اللي كاينه في واحد السيرفر لوكال واللي طبعا يعني يتم لا جيستيون ديالها من طرف واحد سيستم جيستيون اللي هو ماي اس كيو ال. دونك بحكم عندي واحد ليدونتيفيون اللي هو كلي بريمير او ميم طون اوتو انكريمونت غادي نعطيه لا فالور ديال زيرو. هاد القيمه هادي راه هي القيمه اللي غادي تكون كتمثل الكولون الاول، والكولون الاول هو الكولون ديالاش ديال ليدونتيفيون هو الكولون ديالاش ديال ليدونتيفيون. دونك من بعد القيمه اللي غادي تجيني هي القيمه اللي كتمثل الريفيرونس. يعني راه خاصني اوبليغاتوارمون نحترم لوردر اللي عندي انا فين في لا طابل ديالي. دونك هنايا غادي تكون عندي فالور اللي كتمثل طبعا ريفيرونس. دابا الا رجعنا للانترفاس ديالنا غادي نلقاو بان القيمه اللي غادي تكون هنايا هي اللي كتمثل الريفيرونس، وهاد الزون دو تكست هو اللي عنده لو نون ديال ار.
وديجا الا رجعنا لهنايا غادي نلقاو بان ار هي هادي. دونك اوتوماتيكمون خاصني نحطلو دولار ديال ار. علاش؟ لان الفاريابل ار شنو كيساوي؟ كيساوي القيمه اللي غادي تكون في داك الزون دو تكست اللي سميتو ار. دونك هنا غادي نقولو دولار ديال ار. دونك نفس البرانسيب. دونك هنا غادي تكون عندي ديزينياسيون. دونك خاصني اوبليغاتوارمون نحترم الترتيب. وهنايا لو بري اي فوالا هنا غادي تكون عندي لا كونتيتي. دونك هذه هي لا ريكيت ماي اس كيو ال اللي خاصني ندير ليها ليكزيكسيون باش نشوف واش فريمون هاد لو برودوي هذا اي بيان انسيري او نو. دونك نديرو بعدا واحد الريكابيتول. دونك شنو قلنا اول حاجه خاصنا نديرو لا كرياسيون ديال واحد الانترفاس. انطلاقا من هذاك الانترفاس حنايا غادي نبقاو كنديرو لانسيرسيون ديال دي زانفورماسيون اللي عندهم علاقه مثلا بواحد لو برودوي في واحد لا باز دو دوني. يعني غادي نشد انا مثلا واحد نيو برودكت، غادي نجي ندخل لي زانفورماسيون ديالو في هاد الفورمولير هادي، ولو طون فاش غادي نكليك على هاد البوطون اللي سميتها انسيري اوتوماتيكمون خاصني فاش نرجع لا باز دو دوني ديالي نلقى بان فريمون هذاك لو برودوي بيان انسيري. دونك هذا هو الانترفاس ديالنا. قلنا هاد البوطون علاش درنا فيها تيب سابميت؟ لان سابميت قلنا كتعني اونفويي، وحنايا نوترو اوبجيكتيف شنو هو لونفوا ديال هاد لي زانفورماسيون. فين يعني ملي غادي اونفويي دي زانفورماسيون راه اوتوماتيكمون خاص لي زانفورماسيون اللي انت صيفطتيهم يمشيو اوتوماتيكمون لا باز دوني تونجسترا. هذا هو ليسونسيال. شنو قلنا بان هاد البوطون هذا خاص يكون تيب ديالها سابميت. لقيتها فاش غتكليك على هاد البوطون اللي التيب ديالها سابميت اوتوماتيكمون شنو غادي دير؟ غادي تصيفطنا للاكشن. يعني غادي تصيفطنا لاباج اللي سميتها insert.php. لو طون فاش كنرجعو لاباج اللي سميتها insert.php شنو كنلقاو تو سامبلومون عندنا واحد العدد ديال لي فاريابل. كل فاريابل حطينا فيه واحد القيمه اللي كتمثل مثلا واحد زون دو تكست. بحال دابا مثلا قلنا زون دو تكست اللي عنده علاقه بالريفيرونس القيمه ديالو غادي نحطوها في المتغير اللي سميتو ار. يعني انطلاقا من هاد الكتابه هادي كيف بحال اللي كنحط داك القيمه اللي كاينه في داك الزون دو تكست اللي سميتو ار في المتغير ديال دولار ديال ار. سي بون. دونك نفس البرانسيب بالنسبه للاخرين. يعني باش نقد ندير الريكوبيراسيون ديال واحد لا فالور، يعني القيمه اللي دخلتها انا هنايا باش نقد ندير لها الريكوبيراسيون يعني ناخذها، خاصني نعتمد على ميثود من لي ميثود اللي شفنا. باغ اكزومبل هنايا حطينا لا ميثود get. ديجا قلنا بان لا ميثود get راها ماشي سيكوريزي. دونك شنو غادي نديرو واحد شونجمون ديال هاد لا ميثود هادي بلا ميثود post mais pas encore. alors دونك من بعد يعني في الاول حطيت دي فاريابل ودرت لهم لينيسياليزاسيون ديالهم. من بعد جيت درت ليطابليسيون ديال لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني. قلنا باش نقدروا نديروا الايطابليسيون ديال واحد لا كونيكسيون مع اون باز دو دوني خاصنا نعتمدوا على واحد الاوبجيكت اللي كيمكننا واللي كيساعدنا باش نقدروا ايطابليو هاد لا كونيكسيون هادي واللي هو PHP data object. سي بون. من بعد باش نقدروا نديروا ليكزيكسيون ديال واحد لا ريكيت ماي اس كيو ال قلنا خاصنا اوبليجي هذيك لا فونكسيون اللي سميتها exec ou bien la méthode qui s'appelle exec واللي كتسينيفي exécuter. يعني بحال اللي كتقول له هاد لا ريكيت ماي اس كيو ال غادي نديروا لها ليكزيكسيون في واحد لا باز دو دوني اللي سميتها دي بي ستوك اللي كاينه في واحد السيرفر اللي هو لوكال واللي كيتجيرا من طرف واحد السيستم جيستيون اللي هو ماي اس كيو ال. سي بون. دونك نديرو انغيستري ونشوفو واش فريمون هاد لو برودوي غادي يتاجوتا او نو. دونك مثلا R1 مثلا الريفيرونس هذا عباره على واحد الكلافي مثلا. دونك لو بري مثلا ديال هاد الكلافي مثلا 150.
لا كونتيتي مثلا نقولوا 500. دونك انسيري لو برودوي. دونك اوتوماتيكمون خاصنا نرجع لا باز دو دوني ديالي وندير اكtualiser ونشوف هاد لو برودوي واش فريمون بيان انسيري ou non. دونك كما كتلاحظوا لا ريكيت ديالنا ou bien script PHP ما فيه حتى شي erreur. Donc d'une manière automatique l'exécution de la requête voilà a été effectuée avec succès. Donc ها هو دا référence R1. désignation هي الكلافيي. le prix هو 150 اما لا quantité هي 500. دونك دابا الا رجعت لا باج ديالي ومشيت لو ليان شنو غادي نلقى؟ غادي نلقى اوتوماتيكمون شنو دار يعني فاش كليكيت على البوطون اللي سميتها سابميت دار واحد لونفوا. شنو دار واحد لونفوا يعني صيفط هادوك المعلومات اللي كاينين في هاد الفورمولير هادي صيفطهم لداك لا فالور اللي كاينه في الاكشن. القيمه اللي كاينه في الاكشن هي عباره على واحد لاباج بي اش بي. منين كنرجعوا لاباج بي اش بي تلقاو فيها تو سامبلومون واحد سكريبت بي اش بي اللي كيمكنني باش نقدر نانسيري في لا باز دو دوني ديالي. دونك شنو دار لونفوا فين لا باج اللي سميتها insert.php و اوتوماتيكمون زاد عليهم شنو هادوك لي فالور اللي كانوا اكزيست او بيان هادوك لي فالور اللي رومبلي فين في الفورمولير ديالنا هاد ار هادي واش ماشي هي هذاك لو نون اللي كاين في الزون دو تاكس اللي عنده علاقه بالريفيرونس وهذاك هو شنو قال لي ار كتساوي ار 1. رجعوا لا باز دوني ها هي ريفيرونس ار 1 مزيان. واش هاد دي ماشي هو هذاك لو نون اللي كاين في داك الزون دو تاكس اللي عنده علاقه بالديزينياسيون هو هذاك هو قال لي كلافي. رجعوا لا باز دوني ها ديزينياسيون ها هي دي كلافي. واش هاد بي ماشي هي البري يعني ماشي هو لو نون ديال داك الزون دو تاكس اللي كونساكري البري هو هذاك. هاد الكونتيتي واش ماشي هو داك لو نون اللي عنده علاقه بداك الزون دو تاكس اللي كونساكري الكونتيتي هي هاديك. يعني دو مانيير اوتوماتيك هذا هو لانكونفينيون ديال لا ميثود اللي سميتها get. كتخلي ليا لي زانفورماسيون ديالي ماشي سيكوريزي كتخليهم فوشي. دونك دابا جا لو طون باش نقدروا نديروا واحد الشونجمون لهاد لا ميثود هادي. دونك ما غاتبقاش عندي لا ميثود get غادي تولي عندي لا ميثود post باش لي زانفورماسيون ديالي يكونوا كاشي يكونوا سيكوريزي شيئا ما. دونك post enregistré. دونك رجعوا actualiser. دونك دابا نعاودو نديرو يعني l'ajout ou bien l'insertion ديال d'autres produits مثلا référence R2 désignation ديال هاد لو برودوي هذا تكون هاد المره هادي عباره على سمارت فون مثلا سمارت فون. دونك minuscule de préférence donc سمارت فون. لو بري ديال هاد السمارت فون مثلا غادي يكون 1000 درهم. لا كونتيتي اللي عندنا من هاد لو سمارت فون مثلا 150 مثلا. انسيري لو برودوي. دونك شنو قال لك اسيدي and find index r. عاوتاني قال لك and find index d. نفس المشكل. شنو تيقول لك اسيدي هذاك r راه انديفيني راه ما معرفاش ولكن اجي نرجعوا لا باز دوني ديالنا ونديرو اكtualiser. دونك شنو لاحظنا بان لو برودوي ديالنا راه هو كاع ما تانسيرا في لا باز دو دوني. لو برودوي ديالنا كاع ما تانسيرا في لا باز دو دوني. والحاجه الثانيه الا رجعنا لو ليان شنو غادي نلقاو بان هادوك لي زانفورماسيون واخا حنايا اعتمدنا على لا ميثود بوست اللي قلنا هي شيئا ما سيكوريزي واللي كتخلي لي زانفورماسيون ديالنا كاشي كاع ما سيكوريزات لينا هاد لي زانفورماسيون. علاش بالضبط؟ حيتاش كتقول لك القاعده راك
الا كنتي غادي تعتمد على لا ميثود بوست راه خاصك اوبليغاتوارمون تجي للفورمولير ودير واحد الشونجمون في لا ميثود، وانت كتقول له خدم بلا ميثود get، ومنين مشيتي لاباج اللي كدير لانسيرسيون ديال داك لي زانفورماسيون كتقول له انسيري بوست. امبوسيبل. يعني خاصنا في لا ميثود ديالنا تكون لا ميثود بوست، لا ميثود بوست. دونك دابا غادي نرجعو نكليكيو على انسيري لو برودوي. دونك ما درناش اكtualiser، دونك on a oublié. دونك هنا R2 سمارتفون شحال قلنا البري 4 درهم، لا كونتيتي 150. انسيري لو برودوي. دونك دابا اللي ملاحظ هو انه ما عندي حتى شي ميساج ديال ليغور، هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه الا مشيت لو ليان كنلقى بان لو ليان ديالي ما فيهش كاع دي زانفورماسيون، يعني ما فيهش داك ديزينياسيون، ما فيهش ريفيرونس بري لا كونتيتي. ولا جات لا باز دو دوني ديالي ودرت اكtualiser كنلقى بان فريمون لو برودوي اللي سميتو سمارتفون اي بيان انسيري. لو برودوي اللي سميتو سمارتفون اي بيان انسيري. دونك خاصكم اوبليغاتوارمون الا كنتو غادي تعتمدوا على لا ميثود اللي سميتها بوست، خاصك حتى في الفورمولير ديالك تقول له لا ميثود شنو كتساوي لا ميثود بوست. دونك كيف ما قلنا la différence qui existe entre la méthode get et la méthode post هو en question ديال la sécurité. يعني la méthode get la méthode post بجوج بهم كيمكنوني باش نقد نريكوبيري هادوك القيم اللي كاينين في هادوك لي زون دو تكست، وانما la méthode post هي sécurisée كتخلي لي زانفورماسيون ديالي كاع ما مفروشين، sécurisé دي زانفورماسيون كاشي ما كيشوفهم حتى شي واحد. اما لا ميثود get واخا كتمكنني باش نقد نريكوبيري مي كتفاشني، كتشد داك المعلومات اللي هي خداتهم وكتخليهم فيزيبل لونسومبل. دونك هذا هو لا ديفيرونس كي اكزيست اونتر لا ميثود get اي لا ميثود post. دونك نديرو مره اخرى l'insertion ديال دوطخ برودوي. دونك R3 هاد المره هاد لو برودوي غادي يكون مثلا اورديناتور ولا شي حاجه. دونك اورديناتور البري ديال هاد الاورديناتور مثلا 8000 درهم. لا كونتيتي اللي عندنا مثلا من هاد لي زورديناتور هادي هي مثلا 140. انسيري لو برودوي. دونك اكtualiser لا باج. فوالا كنلقاو بان البرودوي ديالنا اي بيان انسيري. دونك دابا اللي ملاحظ هو انني اشاك فوا فوق ما كندير واحد لونجسترومون ديال واحد لو برودوي شنو كنلاحظ كيديني اوتوماتيكمون لهاديك لاباج اللي سميتها insert.php. يعني هادشي اللي قلت لكم في الاول، قلت لكم راه تيب ديال داك البوطون خاصو اوبليغاتوارمون يكون دو تيب سابميت، لان قلنا سابميت كتعني انفوايي. دونك دابا فاش كيوقع لونفوا راه اوتوماتيكمون كيديني الاكشن، يعني كيصيفطني لاكسيون. لاكسيون ديالي هي عباره على واحد لاباج اللي سميتها insert.php. هادشي اللي كيدير هي كيصيفطني لاباج اللي سميتها insert.php. الا لاحظنا ان هاد لاباج هادي ما فيهاش حتى شي انستركسيون دافيشاج، يعني ما فيهاش داك الانستركسيون اللي سميتها ايكو واللي بها كنقدو نديرو لافيشاج ديال واحد الريزولتا، ياك ما كايناش. راه على داكشي كتلاحظ بان لاباج ديالك راه فيد، لان كاع ما كاينه هذيك لانستركسيون دافيشاج اللي سميتها ايكو. دابا ليسونسيال ما يمكنش انا عندي 10000 برودوي بغيت ندير لو اونجستري في لو ستوك او بيان انسيري في لو ستوك، اشاك فوا يصيفطني رجع دير اكtualiser عاوتاني انسيري شي برودوي، يصيفطني لهاد لاباج هادي عاوتاني رجع عاوتاني ندير اكtualiser. دونك ليسونسيال شنو هو؟ غادي نحاولو دابا لوقيته فاش نديرو لانسيرسيون ديال واحد لو برودوي شنو يدير؟ يخلينا في الفورمولير ديالنا باش الا كنا باغيين نديرو لانسيرسيون ديال دوطخ برودوي فبا لا بين انك يديك لداك لاباج عاوتاني انت تمراجع، هو تيدير لي لاباج اللي سميتها insert وانا كنرجع لاباج اللي سميتها form. دونك شنو غادي ندير؟ يعني من بعد ما غادي يدير ليكزيكسيون ديال لا ريكيت ماي اس كيو ال غادي يعاود اكزيكوتي دوطخ فونكسيون واللي هي سميتها header location. هاد لا فونكسيون هادي هي اللي كتمكنني باش نقدر نرجع لاباج ديالي. بحال دابا مثلا لو طون فاش كنا شفنا
يعني لا ستركتور ديال دوكيمون بي اش تي ام ال بلوتو. يعني كنا شفنا واحد العدد ديال لي باليز. شنو قلنا كاينه واحد لا باليز اللي سميتها هي باليز ايبر لينك. ساوي منين كتمشي كتكليكي على واحد اللين اوتوماتيكمون تيديك لاباج الفلانيه. منين كتكليكي على واحد اللين اخر اوتوماتيكمون تيديك لاباج الفلانيه. دونك شنو غادي غنديرو نفس المهمه، يعني دو مانيير اوتوماتيك. شنو غادي نقول له من بعد ما تيكزيكوتي لا ريكيت ماي اس كيو ال ردني لاباج اللي سميتها فورم. دونك غادي نقول له هيدر، نفتح الاقواس ديالي بوان فيرغول ونقول له لوكيشن، يعني بحال اللي كنقول له من بعد ما دير ليكزيكسيون ديال لا ريكيت ماي اس كيو ال غادي تردني لاباج اللي سميتها form.php enregistré ديرو actualiser. دونك مثلا غادي يكون هاد السيد هاد البرودوي هو R4. ديزينياسيون ديال هاد لو برودوي بحال دابا هو عبارة على شي مثلا شي تيليفزيون ولا شي حاجة تيليفزيون مثلا. لو بري ديال هاد التلفزيون مثلا 5000 درهم. لا كونتيتي هي 60. انسيري لو برودوي. دونك كما كتلاحظوا راه اوتوماتيكمون داكشي فمشتعل راه كيمشي هو راه شنو تيدير. راه فاش كتكليك على البوطون اللي سميتها انسيري غتيديك لاكسيون، يعني غتيجيبك لهاد لاباج هادي. وفي هاد لاباج هادي كيوقع ليكزيكسيون ديال هاد لي انستركسيون اللي حنايا قدمنا له. يعني درنا اول حاجه ديكلاراسيون ديال بعض المتغيرات، ايطابلينا لا كونيكسيون ديالنا، ودرنا ليكزيكسيون ديال واحد لا ريكيت ماي اس كيو ال اللي سميتها انسيرت. ومن بعد شنو درنا رجعنا لاباج ديالنا اللي سميتها form.php. يعني بالاعتماد على هاد هيدر لوكيشن كنقدو شنو نمشيو لداك لاباج اللي حنايا بغينا نمشيو ليها. حنا قلنا له من بعد ما تانسيري داك لي زانفورماسيون اللي حنا عطيناك رجع لينا اوتوماتيكمون لاباج اللي سميتها form.php. دونك رجع لا باز دوني ندير اكtualiser ونشوف واش فريمون هذاك لو برودوي بيان انسيري او نو. دونك البرودوي ديالي R4، référence ديال لو برودوي R4، désignation télévision prix 5000 la quantité هي 60. donc voilà هاد لو برودوي هذا est bien inséré. donc هذا كان واحد لابليكاسيون، يعني انطلاقا من واحد الانترفاس، يعني انطلاقا من واحد يعني واحد الفورمولير قدينا نديرو لانسيرسيون ديال واحد العدد ديال لي برودوي بلا ما نعتمدو على ياش على، يعني بلا ما ندخلو لي سيتادير بلا ما ندخلو البي اش بي مي ادمين وبلا ما نمشيو الاس كيو ال وبلا ما نعتمدو جوستومون على هاد لا ريكيت هادي قدينا نديرو لانسيرسيون ديالاش ديال واحد العدد ديال لي برودوي انطلاقا من دي زانترفاس. يعني هاد الانترفاس هذا كنجي كندخل واحد العدد ديال لي زانفورماسيون فيه، كنكليك على البوطون اللي سميتها انسيري لو برودوي، كنرجع على باز دوني ديالي كنلقى فريمون هاد لو برودوي هذا اي بيان انسيري. كنلقى هاد لو برودوي هذا اي بيان انسيري. دونك دابا غادي نشوفو لا ريكيت اللي سميتها delete. بحال دابا مثلا انا بغيت هاد لو برودوي هذا، يعني هاد F1 اللي هو كلافيي بغيت ندير له سوبريسيون غير دابا انطلاقا من شي انترفاس. دونك كوم دابيتود خاص تكون عندي شي انترفاس. دونك نكوبي هادشي هذا كولي. دونك هاد الانترفاس هذا هاد المرة هادي شنو غادي يكون فيه؟ غادي يكون فيه بوطون وزون دو تكست. هذاك الزون دو تكست غادي نحطو فيه ليدونتيفيون ديال داك لو برودوي اللي حنا بغينا نديرو له سوبريسيون. بحال دابا انا هاد البرودوي هذا اللي هو سمارت فون بغيت نسوبريميه، غادي نسوبريميه انطلاقا من ليدونتيفيون. يعني غادي نقول له، يعني غادي ندخل في الزون دو تكست جوج، غادي نكليك على البوطون اللي سميتها سوبريمي اوتوماتيكمون فاش غادي نرجع لا باز دو دوني ديالي الا درت اكtualiser غادي نلقى دو مانيير اوتوماتيك ان هاد لو برودوي هذا فريمون اي بيان سوبريمي. دونك لا كرياسيون ديال انترفاس. دونك فوالا دونك هادي غتولي هاد المرة سوبريمي. دونك سوبريمي فوالا. دونك نحيدو هادشي اللي مصالحش خلي ريفيرونس. دونك هنايا غادي نقولو ايدي يعني سوبريسيون
سيتم عن طريق الاي دي مثلا اي دي. فوالا دونك لاباج اللي غادي يمشي ليها هي لاباج اللي سميتها ديال ليت مثلا، لاباج اللي سميتها ديال ليت بوان بي اش بي. لا ميثود طبعا لا ميثود بوست، لا ميثود طبعا هي لا ميثود بوست. دونك هادي فورمulaire de suppression، formulaire غادي تكون de suppression du produit، de suppression de produit، formulaire de suppression de produit. ولا نديرو d'un produit حيتاش ماشي لي برودوي كاملين يعني simultanément غادي نديرو لهم suppression مي produit par produit. دونك هاد لاباج هادي هي عبارة على فورمولير ديال suppression ديال لو برودوي. دونك انغيستري غادي نعطيها السمية ديال forms مثلا اندرسكور ديل يعني ديليت ولا دونك ديليت بوان بي اش بي، بوان بي اش بي طبعا. دونك انغيستري وهاد لاباج هادي كذلك غادي نكوبي هاد لو كونتوني اللي في وسط منها وغادي نجي ونكوليه وغادي ندير لا موديفيكاسيون اللي خاصها تدار. دونك فوالا ريكيت ماي اس كيو ال دو سوبريسيون غادي تكون هنا. دونك لو لونغاج تبع اللونغاج بي اش بي. دونك ريكيت دو سوبريسيون، ريكيت دو سوبريسيون طبعا. دونك هادي ما غاديش تكون فوالا. دونك هادي تيري لويت ديليت. دونك هنايا اي دي، هنايا مثلا اي دي. دونك هنا كوبي هادي انجستري. دونك اول حاجه درنا هي لا كرياسيون ديال واحد لانترفاس اللي هو عباره على واحد الفورمولير. هاد الفورمولير كتكون من واحد زون دو تكست او ميم طون كتكون من واحد البوطون دو سوبريسيون. يعني اجي بعدا نديرو ليكزيكسيون ديال هادي. دونك سميتها قلنا forms delete، forms delete. كتبناها خطا، كتبناها خطا. دونك تيري دويت delete. دونك هذا هو الانترفاس ديالنا. دونك فحال دابا مثلا الا جيت هنا وكتبت له ليدونتيفيون جوج وكليكيت على البوطون سوبريمي خاصني اوتوماتيكمون هذاك لو برودوي اللي ليدونتيفيون ديالو جوج هو اللي يتسوبريمو. فحال دابا مثلا جيت كتبت هنايا 4 خاصني فاش نكليكي على البوطون سوبريمي هذاك لو برودوي اللي ليدونتيفيون ديالو 4 هو اللي يتسوبريمو. لو برودوي اللي ليدونتيفيون ديالو 4 هو اللي يتسوبريمو. دونك شنو درنا؟ جينا كوم دابيتود ستركتور ديال واحد دوكيمون اش تي ام ال، حطينا واحد لانترفاس سو فورم ديال تابلو اللي هو عباره على واحد الفورمولير اللي انطلاقا من داك الفورمولير حنايا غادي نديرو سوبريسيون ديال واحد العدد ديال لي برودوي. دونك لاكسيون هاد المره كندير ليت بوان بي اش بي لان طبعا لاكسيون ديال سوبريسيون راه ماشي هو لاكسيون ديال لانسيرسيون. دونك هادشي جو بونس انه باين. دونك هنا جيت عطيت واحد لو نون ديال اي دي اكسيتيرا. دونك دابا الا مشينا لاباج داكسيون ديال ليت يعني عادي جدا ديكلاراسيون ديال واحد المتغير اي دي طبعا كيساوي لا فالور اللي غادي تكون في داك الزون دو تكست اللي ليدونتيفيون او بيان لو نون ديالو هو اي دي. يعني بحال دابا مثلا انا عندي هاد الزون دو تكست ياك، هاد الزون دو تكست اول حاجه راه لو نون ديالو هو اي دي. هادي هي الحاجه الاولى، لو نون ديالو راه هو اي دي. شنو هي الحاجه الثانيه؟ الحاجه الثانيه هي فاش جيت لهنا قلت له دولار بوست ديالاش ديال اي دي. كيف بحال اللي كنقول له القيمه غادي دير ليا الريكوبيراسيون ديال القيمه اللي غادي تكون في هاد الزون دو تكست اللي لو نون ديالو هو اي دي وغادي تحطها في الفاريابل دولار ديال اي دي. سا دير الا جيت انا قلت له 4 كيف بحال اللي اوتوماتيكمون جيت انا وقلت له بان دولار ديال اي دي مالها هي اللي كتساوي 4، اللي كتساوي 4. دونك من بعد كوم دابيتود درنا ليطابليسيون ديال لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني ديالنا وهنايا خاصنا نحطو
لا روكيت دو سوبريسيون اللي هي غادي تمكنني باش نقد نسوبريمي هاد